congratulations and celebrations. باشو اخيرا اخيرا الف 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 مبروك حبيبي، الف الف مبروك، الف مبروك بداية المشوار وتحقيق حلم. كنت زي بستاني جمعت لنا من كل بستان زهرة، عشقنا انا المشتاق ومتنا في اموس الشوق وتهنا في غمض وتخيله، حبينا اشتقت لك وضحكتني في دينا مزحة شدتنا قوي قوي مش قادر، أثرت فينا قوي قوي فوينا ولي، وجميلة قوي قوي بتحبني وبتجنن بتغنيني حقيقي، ما في أغنية سمعتها وحبيتها كانت مجاملة ليك، بجد عمل رائع وصوت مميز، إحساس ولحن وتوزيع، ألبوم متكامل حبيبي، صوتك وصل واخترق كل الحواجز عشان يقول أنا صوت الحب، وعدت ووفيت، مبروك مبروك بداية الحلم، ولسه مكملين كل الأماني الحلوة بمستقبل كبير وبكرة أجمل تتحقق في باقي أحلامك وأحلامنا فيك. ماما حلال، مليون مبروك، مليون مبروك يا محمد، أسعدتنا وفرحتنا، الأغاني كلها تجنن، كل أغنية لها توخص، مش لاقي حاجة واحدة بس بواحدة أحلى من التانية، كل واحدة بتمس حاجة فينا. صوتك طبعا خرافي، الصوت الدافي اللي تعودناه، كلمات جميلة، ألحان رائعة، فعلا فرحانة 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 فرحانة، كم التنوع رهيب، تحفة حقيقي، مش عارفة أقول لك إيه. مبروك يا نجم النجوم، فرحتنا. هيفاء أبطل، باشو أنا سمو بطبيت، حابة أقول لك ألف ألف مبروك على الكليب والألبوم الرائع، غنيت لكل اللغات وحبيناك في كل اللغات، كنت وما زلت نجمي الوحيد اللي يا ما حلمت بنجاحه للأمام يا حبيب المصريين، وفي انتظار حفلة تجمعنا بيك قريب ان شاء الله، والالبوم هيكسر الدنيا يا صوت الحب. مرحبا، بدي اقول لولا نجمي اللي كتير بحبه وبفتخر فيه محمد باش، بدي اقول له الف مبروك على الالبوم الروعه، البومك ابداع، البومك تحفه فنيه كتير حلوه، فيها كل شيء، فيها كل الاذواق والالوان، فيها اغاني اكثر من روعه باش، وانت كتير تعبان عليه لهيدا الالبوم، يعطيك الف عافيه انت والتيم تبعك. بدي اقول لك انه انا كتير فخوره في لهيدا الالبوم، والكليب تبعك كتير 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 حلو، يعطيك الف عافيه باش، وشكرا كتير لك. الفا من سوريا. هاي باش، انا نوران، اولا وحشتنا جدا جدا جدا، تاني حاجه الالبوم ده بجد ما فيهوش اغنيه مش حلوه، ونوع الميوزك اللي في كل سونج والهجات المختلفه اللي فيه مش طبيعيه، يعني it's so professional و different، والليركس انا متاكده ان everyone can relate to at least one of the songs اذا ما كانش اكتر من كده، يعني بجد كل مره بسمعه بحب حاجه جديده فيه، it was worth the wait بجد يا باش، مش حاسين ابدا ان احنا استنينا، على قد ما هو احلى من اللي كنا متوقعينه، وشكرا انك كل مره بتخلينا فخورين اكتر بيك، بجد لازم تيجي مصر ان شاء الله عشان نحتفل معاك بالالبوم، وي لاف يو سو ماتش، وفخورين بيك قد الدنيا، ومبروك ليك ومبروك لينا قبلك كمان، يعني you know how much we love you وthank you so much. محمد باش، اقل حاجات قال عنك انك فنان موهوب وحساس وفظيع، كل الكلام مش هيوصف اللي في قلبي ليك، الالبوم روعه، ما خذلتناش فعلا، كنا متوقعين حاجه زي دي منك، كل اغنيه متنوعه عن الثانيه وفيها احساس رهيب، شكرا ليك جدا يا باشو. باشو يا حبيب الملايين، الف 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 مبروك، الالبوم بجد يجنن، تحفه، كل اغنيه احلى من الثانيه بجد، يعني صوت رائع، الحان بتجنن، كل شغل حلو قوي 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 قوي، ربنا يحميك ويوفقك وان شاء الله من نجاح لنجاح اكبر واكبر واكبر باذن الله، وانت تستاهل اكيد وتستاهل اكثر كمان، انا وكل الفانس فخورين بيك قوي، فرحانين ليك قوي، واكيد هنفضل وراك على طول دايما، وكما كان قرعتنا الالبوم غزال، تبارك الله عليك، كلنا فرحانين ليك وفرحانين بيك، وكل أغنية أحسن من الأخرى، والله يعاونك، وإن شاء الله مازال اللي جاي حسن وحسن، ربنا يوفقك وإن شاء الله من نجاح للنجاح، يا سنينة من المغرب. محمد باش، أحلى صوت وأجمل إحساس بالنسبة لي، محمد باش هو نجمي الأول والأخير طبعا، ألبوم أنا المشتاق، ألبوم رائع رائع، كل الأغاني طبعا بتجنن، نتمنى لك كل التوفيق، وإن شاء الله الألبوم يحقق نجاح أكتر من اللي تتمناه ونتمناه لك، أنت فنان كبير بذوقك وبأخلاقك وبفنك،
باحترامك لجمهورك. بتمنى لك كل الخير والتوفيق، وان شاء الله يا رب نشوفك قريبا في مصر. كل التوفيق ليك محمد، وبنحبك وبنمسكك ودايما معاك وراك. دودو المصرية. مساء الخير محمد، وان شاء الله الف الف مبروك على الالبوم اللي اكتر من رائع واللي اشتغلت عليه كتير وابدعت فيه اكيد، واكيد بتستحق كل النجاح والنجومية اللي بتتمناها واللي نحن كمان بنتمناها معك دائما للاخر. جمهورك ومحبيك. مبروك يا باشا على ألبوم أنا المشتاق، وبالتوفيق يا رب، ومن نجاح لنجاح يا ملك الإحسان. محمد مبروك، ألف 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 مبروك على ألبوم أنا المشتاق. أنا المشتاق ألبوم نحن عم نستناه من كتير زمان، عم ننطر هاللحظة لنفرح كلياتنا، لحتى نحتفل كلياتنا بهذا النجاح، تتويج هذا النجاح. يعني ما تخيل الإحساس، ما تخيل الشعور اللي نحن حاسينه نحن نسمع كل كلمة وكل لحن وكل معزوفة وكل تكنيك أنت بتعمله بالألبوم. الألبوم بجنة، ناجح بكل الأبعاد بكل المقاييس. محبتنا لإلك وحبك لإلنا أسمروا بألبوم إن شاء الله يا رب رح يلاقي كل النجاح لقدام. كلمات الدنيا بغلاوتك قليلة، بنفتخر فيك نحن كسوريين إنه نحن منك وإنك أنت منا. ما بتتخيل فرحتنا وحماسنا ولما بنسمع أغانيك كيف يصير إحساسنا. أنا المشتاق أكثر من مجرد ألبوم، أنا المشتاق قصة نجاح رح تبدأ إن شاء الله، وعلاقة حب رح ترسم طريق مضوى. بيعطيك ألف عافية، بتمنى لك التوفيق، نحن كلياتنا معك خطوة بخطوة، وإن شاء الله يا رب رح نبقى. ألف مبروك على الألبوم لأكثر من روعة، بجنن، الله يعطيك العافية يا رب. سلام من فلسطين. ألف مبروك يا حبيبي الألبوم الجديد، ألبوم تحفة، أنا مبسوط وفخور بيك قد الدنيا. ألف مبروك، تستاهل النجاح ده، ومن نجاح لنجاح. محمد مجددي. هاي محمد، أنا اليوم يمكن عم واجه واحد من أصعب الامتحانات بحياتي، إنه جرب أوصف لك شعوري. صوتك بينسيني كل شي، بينسيني كل هم. صوتك بمثابة الفرح والأمل بحياتي، ما بيمرق يوم إلا ولازم أسمع صوتك أو شوف جديدك. انت جرعة الفرح اليومية لإلي، صرت مثل الدراجز لإلي، بس بحب هالشي، انا بحبك كتير. You're a big fan جيجي. God bless you. من 5 سنين لما سمعتك وشكتك بستار اكاديمي عرفت انك فنان متميز عن الكل. انطرت وانتظارنا كان بمحله، كل يوم عم تبرهن اني وضعت ثقتي بالشخص المناسب. لما سمعت الالبوم تأكدت انك مميز مختلف عن الكل، أغانيك ولا أجمل ولا أروع، كل واحدة أحلى من الثانية، ولازم تكون top one. أنا كثير محمد باش فخورة فيك، وبقول لك إنه I'm so so proud of you. You are just one of a kind star. أنا ماريا من لبنان. هاي يا محمد، ألف مبروك نجاح ألبوم أنا المشتاق. الألبوم كسر الدنيا والأغاني كلها روعة، إحساس وصوت ولحن وتوزيع. فخورة أني من فانز محمد باش لرش الزملكاوية. باش وحياتي، ألف ألف مبروك على الألبوم. الألبوم هايل وروعة، مليان أحاسيس فظيعة، كل أغنية عليها بصمة باش المتوقعة. إن شاء الله من نجاح لنجاح يا ابن سوريا والوطن العربي كله. برافو باش. مبروك من القلب، من كل إنسان بيحب، للغالي ورفيقنا وحبيبنا محمد باش. أنا بهنيك وبدعي لك ربنا يحميك. مبروك باشا، الله يوفقك. أنا هويدا من الشام. باش حابة نقولك إن شاء الله ألف ألف مبروك أنا المشتاق، أحلى ألبوم سمعته في حياتي. كنت واثقة فيك، واثقة إنه أعمالك باش تكون حلوة برشا، والحقيقة كفيت ووفيت. الله يوفقك، كتب لك النجاح في كل خطواتك، وإن شاء الله يا ربي من حسن إلى أحسن. وذكر أن نحن ديما معاك، ديما يقفين معاك، وديما ندعمو فيك. We are so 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 proud of you. We love you so much. ومستنين تنوانا في تونس soon. إن شاء الله أنس. ألف ألف مبروك يا باشا على الألبوم، كتير حلو، إحساسك في كل أغنية مختلف. بجد الألبوم روعة بكل معنى الكلمة، اللحن والكلمات فوق الممتاز. مش أول مرة أغانيك بتبقى فوق الوصف. من اخر كده انت عديت. امين محمد. هاي يا باش، انا سامع علي من اسكندريه. طبعا مش محتاج اقول لك قد ايه انا بحبك وقد ايه انا بحترم صوتك وشخصيتك المتواضعه جدا. حابب ابارك لك على الالبوم اللي بجد اكتر من رائع، كل اغنيه من عالم مختلف بالستايل والمود والليركس والميوزك. عشان كده اكيد الالبوم بيعبر عن كل الناس حتى لو باغنيه واحده بس. انت تعبت جدا على الالبوم وكلنا عارفين ده،
ان شاء الله ربنا مش هيضيع تعبك وهتلاقي كل النجاح اللي انت تتمناه واكتر كمان. باش احنا معاك على طول supporting you في اي وقت وفي اي مكان, خليك واثق من ده. So proud to be a fan of one of a kind superstar like you. We love you. شوفي ما في كل القصة, أنا المشتاق بتضيع الكلمات وقت اللي بتقلي بتحبيني قرب تعال وضميني وبقلك ملا مزحة. شو اللي خلاني أبدا مش قادر واموت من الشوق وانت في حضني؟ طب غنيلي وقتاش تعود كل الفكرة. أنا اشتقت لك, وين أولي وين أروح والقلب مليان جروح. أنا هويدا من الشام. بشوفك ما في بالمرة ولا شي, كل مرة بتنكسر الجرة وما تطلع لي فيها شي. شوفي ما في ما في شوفي ما في بالمرة ولا شي, كل مرة بتنكسر الجرة وما تطلع لي فيها شي. أنا بحب العبط يا
لم أجد ما يكفي من الكلمات لوصفك، ولكن خلصت ببعض منها تحمل لك معان كثيرة، معطرة بأحلى العطور، مزينة بالورود والياسمين، وزهور أبعثها على أجنحة الفراشات مع الشمس كلما سكبت على الأرض نورها، مع كل عصفور ينشد قصيدة حب ملؤها السعادة والسرور. لو كان قلبي يستطيع أن يرسم لك صورة لرسم فيها وجهك كالشمس مستديرا وعيناك قمرا يشع نورا، ولو استطعت أن أرسم كل ما فيك لاختصرتك بالجمال والحب والحنان والإحساس من قلب صادق حنون. دعية رب الكون سيسعدك وين ما تكون يا أهل بهم كل الكون. سلام من فلسطين. ولد أميرة مع ريحة الياسمين بأنا المشتاق رجع من جديد وزاد شوق وحماسة جمهوره إله. تربى على عرشه بحبه وطيبة أخلاقه وقلبه، صرنا كل يوم نكتب له حبنا ونعبر له عن المشاعر اللي حاملتها قلوبنا. محبته ما بتشبه محبة حدا، كان رفيق وأخ إلنا، ابن عيلة دمشقية من مدينة الحب والياسمين. رجع بألحانه وكلماته، رجع بأحساسه بأنا المشتاق. زادت المحبة بعد غياب سنين ورجوعه كان بقوة لجمهوره اللي ناطره. كلماتنا بتعجز عن رسم المحبة اللي بقلوبنا، ولو غبت عنا يا سلطان قلوبنا، قلوبنا رح تبقى معك ونحنا رح نبقى على الوعد. لو مشتاق لحبيبك غمض وتخيله روم البعد يا قلبي شوقك رح يوصله. لو مشتاق لحبيبك غمض وتخيله روم البعد يا قلبي شوقك راح يوصلوا. لو مهما تغيب يا وليالي غيرك انت معنا غالي، احنا ديما معاك وغنبقى واو يا باشو يا احلى باشو. كل الأغاني روعة وكل الأغاني بحبهم وبعشقهم، بس مضطرة إني نقي بدي أقول بحب كتير أنا المشتاق وأموت من الشوق. هدول الأغاني كتير حلوين، فيهم صوتك وإحساسك غير إحساسك عن جد شيء مو عادي. الله يحميك وما يبلى صوتك يا غالي. ألفة من سوريا. أكتر صنغ بحبها أنا المشتاق، يعني يمكن لأنه I can relate to it شوية وبتحسسني أنها من أغاني زمان كده، يعني الميوزك بتاعتها هادية ومريحة والليركس جميلة. بس بجد كل الأغاني جميلة جدا ورائعة، وحبيت اللهجات المختلفة اللي في الألبوم كله، يعني it's different وبين قد إيه أنت تعبت فيه. Thank you so much نورا. أكتر أغنية عجبتني أنا المشتاق، كلها إحساس، أغنية متكاملة، كلمات روعة، صوتك جميل جدا في الأغاني اللي من النوع دي يا باشو.
ياريت تركز انك بعد كده تعمل دايما اغاني شبه انا المشتاق. صراحة الالبوم كله حلو، الواحد بيحتار يعني بده يقول اي غنية احلى، انه هاي بحبها اكتر، لا هاي بحبها اكتر. بس بصراحة انا يعني حبيت اكتر شيء انا المشتاق. انا المشتاق بتحمل احساس كتير عالي، بتحمل محبة، بتحمل هي فيها قافية لذيذة، فيها الفصحى فيها طالعة منك بصراحة تاخذ العقل. غير انه هي عنوان الالبوم انا المشتاق، نحن المشتاقين، كلاتنا مشتاقين لك، ان شاء الله يا رب نجتمع عن قريب. صراحة كل اغاني الالبوم عجبتني جدا، بس في اغنية حسيتها كتير كتير، هي غمض وتخيل. رغم البعاد يا قلبي شو اكره يوصلوا. My favorite song is شو في ما في. It's different, it's very fun, and its beat and lyrics are very different. To be very honest, it related to me at some point, yet that phase already passed. I was still happy when I heard it. I love it. شوفي ما في ما في شوفي ما في بالمرة ولا شي، كل مرة بتنكسر الجرة وما بيطلع لي فيها شي. صعب برشا اني نختار اغنية واحدة من الالبوم، كل اغنية احلى من الثانية، كل اغنية عندها مكانة خاصة في قلبي. انا اذا مجبورة اني نختار اكيد باش نختار وقتاش تعود. اغنية يدي عندها مكانة معزة كبيرة برشا في قلبي مثل كل جمهورك المغاربي. احلى سيربرايز، الاغنية حلوة برشا، كلمات وتوزيع واكيد اللحن والصوت بسم الله ما شاء الله، يعني اللهجة لايقة عليك برشا. Thank you so much باشو for this amazing song. Thank you. مبروك يا قلبي على هالألبوم الرائع، بدي هنيك على هالتنوع اللي فيه. انت غنيت كل اللهجات وخدت كل التحديات وكنت قد التحدي. غنيتي المفضلة كانت الغنية الجزائرية. باسمي وباسم كل الشعب الجزائري بدي اشكرك على هالمبادرة الحلوة وبقول لك ما في صوت وانا وكان صوت. Your big fan Gigi from Algeria. Thank you. My favorite song is the whole album بجد باش، مفيش اغنية اقدر اختارها to be my favorite، عشان كل اغنية هي معزة خاصة بقلبي، كل اغنية اقدر اسمعها في وقت مختلف عن التانية. هو ده باش اللي نعرفه، هو ده باش ال one of a kind international superstar. ربنا يوفق. سامع علي من اسكندرية. We'll sing happy birthday to you and may all your dreams come true. Happy